الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين وإخوتي الطلبة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اعلموا أن عشر ذي الحجة الحرام عشر أقسم الله بلياليها، حيث قال جل جلاله: والفجر وليال عشر، وأمر بالذكر في أيامها بقوله: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رضي الله عنهما والإمام الشافعي والجمهور رحمهم الله: هي أيام العشر من ذي الحجة. وبالله التوفيق. إخوتي الطلبة، فإن من رحمة الله وفضله جل جلاله على عباده أنه جعل لهم هذا العشر الأول من ذي الحجة موسم النفحات والسعادات، يشترك في الاستفادة منه جميع المسلمين من الحجاج وغيرهم. لقد فضل هذا العشر لما اجتمعت فيه أمهات العبادات والطاعات من الصلاة والصيام والحج والأضحية وذكر الله جل جلاله، من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. عباد الله، أن أيام العشر أفضل من غيرها لما فيها سيد الأيام يوم عرفة، كما أن ليالي العشر الأخير من رمضان أفضل من غيرها لما فيها سيد الليالي القدر. أفاد ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية وابن حجر عسقلاني رحمهم الله. عباد الله، أخذ الإمام البخاري رحمه الله من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. يعني لا يفوق عمل البر فيها، عمل البر فيها في هذه الأيام إلا عمل رجل خرج بنفسه يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع من ذاك شيء أفضل من غيره بأن رزقه الله الشهادة. الله أكبر، نسأل الله التوفيق. نعم، روى الإمام مسلم رحمه الله عن أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا دخل هذا العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذ من شعره ومن أظفاره شيئا حتى يضحي. فهذا يستحب عند الإمام أبي حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي رحمهم الله. عباد الله، قال ابن قدامة رحمه الله: يستحب التكبير الله أكبر الله أكبر في هذه الأيام العشر كلها. وقال الإمام البخاري رحمه الله: كان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في هذه الأيام العشر يكبران فيكبر الناس بتكبيرهما. أخرجه في صحيحه. وقال الإمام الطحاوي رحمه الله: ذلك من السنن التي غفل عنها كثير من الناس في هذا الزمن، فبذلك يتأكد إحياؤها. وأنا أخاطبكم ونفسي أولا: اللهم أعنا على ما تحب وترضى، ووفقنا لما تحب وترضى. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم،
ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يقول الله عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في مناقب أصحابه: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي. ويكفي لنا في شؤون الصحابة قوله سبحانه: رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى. اللهم زدها تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم يسر لزوار بيتك الحرام الذين أتوا والذين قصدوا والذين يأتون من كل فج عميق. اللهم يسر لهم أمورهم من أداء مناسك الحج والعمرة وأدائها لما تحب وترضى. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم وفق لخدام الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى. اللهم وفقهم لما تحب وترضى ولما فيه من صلاح المجتمع الإسلامي. اللهم احفظ هذه الأمة في أنحاء العالم كله يا ذا العزة والقوة. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل منا وتقبل هؤلاء الحاضرين المصلين الطلبة والمدرسين والمعلمين. اللهم يسر لهم أمورهم وأعنهم على أمور دينهم ودنياهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصنا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون والله يعلم ما تصنعون. أقيموا صفوفكم. صفوں کو درست کر لیں، خالی جگہ پور کر لیں. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر
يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله أكبر. تحية السلام. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله.